الجرائم اللي حصلت وكده. الجزء الثاني هو تفعيل دور المواطنة وعدم التمييز والمساواة بين جميع أبناء الوطن. هو ده الهدف الأساسي من هذا المؤتمر. فاحنا هنتكلم كل المتكلمين أرجوكم نتكلم في المستقبل ازاي نقضي على هذا الاحتقان الطائفي. ما حدش يكلمنا عن الماضي، احنا عرفنا الجريمه وعرفنا اطرافها وعرفنا كل حاجه وهنقول توصيات في الاخر. انا بتمنى عليكم ان احنا نتكلم في تفعيل دور المواطنه. شكرا. دلوقتي على التلفزيون انا كنت حاضر جوه الكاتدرائيه، كنت حاضر الجناز وشفت مشهد صعب جدا حزين للصلاة على 4 من المجني عليهم، لكن ان الاستمرار يكون بهذا التحدي والرساله تكون واضحه بان الاعتداء على الكاتدرائيه ما كانش اعتباطا ولا كان المقصود به يعني لا، الاعتداء كان مخطط ومرتب ومنظم، وتم الاعتداء في حضور الكثير جدا من اخواتنا المسلمين اللي كانوا حاضرين ايضا الجناز معنا وشافوا المشهد وكانوا موجودين معانا لغايه اللحظه الاخيره. انا عايز اقول حاجه من الفيلم اللي حضراتكم شفتوه دلوقتي، يتضح فيه ويظهر تماما الاعتداء كان شكله ايه، ويتضح ان كان في تعاون، كان في بلطجه موجوده. هؤلاء البلطجيه ازاي يحدث ان احنا نفاجأ بان في مجموعه من البلطجيه شايلين اسلحه وفي انتظار الجناز لما ينتهي علشان هم يتعاملوا مع الخارجين من الجناز ثم يتعاملوا مع الناس اللي جوه الكاتدرائيه. هذا الامر يا جماعه من معلوماتنا ومن معرفتنا، وانا بكلمكم كشخص اعتدت التحقيق الجنائي بدايه من الواحد وهو كان وكيل نيابه صغير لغايه دلوقتي وانا رئيس محكمه. هؤلاء البلطجيه اللي كانوا موجودين ومعهم اسلحه خرطوش ومعهم اسلحه بيضاء واعتدوا على الكاتدرائيه واعتدوا على الاشخاص اللي كانوا موجودين، كان وجودهم بهدف وبقصد خاص. المهم احنا مش بنتكلم النهارده على حادثه الكاتدرائيه فقط، ولكن بنتكلم على الجرائم الجنائيه بصفه عامه. الجرائم الجنائيه اللي بتتم النهارده بصفه عامه وتحول الى جريمه سياسيه، لكن في الاول بنقول ان الجريمه الجنائيه ديت هي ضد الكنيسه، ضد الاقباط، ضد زي ما بيحدث وزي ما بنشوف، هي جريمه جنائيه، جريمه قتل، جريمه قتل عمد. وفي الاخر اللي احنا بنشوفه ان جريمه القتل عمد بتسيس. يعني ايه بتسيس؟ احنا مش عارفين ايه الموضوع ده. فانا هتكلم من خلال يعني 4 محاور وفي دقائق قليله جدا. المحور الاول وهي الاعتداءات التي تتم، لكن قبل الاعتداءات التي تتم هو ده المحور اللي انا عايز اتكلم عليه. ايه اللي الحكومه النهارده بتعمله علشان تدرئ هذه الاعتداءات، عشان ما يبقاش عندنا في فتنه طائفيه، عشان ما يكونش في اعتداء على كنيسه ولا على جامع، علشان الأقباط والمسلمين ما يحصلش اي مشكله ما بينهم باي صوره. لازم يكون في تهيئه للجو. هذه التهيئه تبتدي من التعليم. المناهج اللي موجوده النهارده بتساعد بكل الطرق بان يحصل فتنه طائفيه، بان يحصل انشقاق في المجتمع المدني، بيحصل بان في تمييز في المجتمع. المناهج، مناهج التعليم، التعامل مع المسيحيين والتعامل مع المسلمين، هذه الاشواك التي اصبحت النهارده ما بيننا بتتم بفكر سياسي. يا جماعه عايز اقول ان في اهداف سياسيه من ورا كده. النهارده لما يبقى عندنا في فشل سياسي موجود في الدوله وفشل ذريع وكبير جدا، وعايزين ان احنا نتلهي عن هذا الفشل السياسي، ممكن نشوف فتن طائفيه، ممكن نشوف احداث بتاخدنا بره هذا المشهد. فعشان كده المحور الاولاني وهو ايه اللي بتعمله الحكومه علشان هذه الفتنه الطائفيه ما تحصلش، علشان الاعتداء على الكنيسه ما يحصلش. ده رقم 1. استاذنكم الصوت لو سمحتوا. رقم 2، الاعتداءات في ذاتها اثناء الاعتداء نفسه. تقدروا تقولوا لي تدخل الحكومه لمنع هذا الاعتداء ازاي؟ انا نفسي اسمع ان مره كده الداخليه منعت فتنه طائفيه انها تحدث. نفسي اسمع بان جهه رسميه تكون منعت فتنه انها تحدث. بصراحه احنا اللي احنا اتعودنا عليه ان الفتنه لما بتحدث او الجريمه لما بتحصل بنشوف الجريمه ديت بتحصل لغايه لما الناس تخلص على بعض خالص، وبعد كده تتدخل الشرطه بقى وينشروا العساكر وينشروا التعامل الامني. طب والتعامل الامني وقت الحدث فين؟ التعامل الامني وقت الحدث فين؟ احنا لو شفنا التعامل الامني اللي تم في الخصوص كان شكله ايه؟ سمعنا ان في امام جامع حرض
اخرين على زي ما يكون المشكله ابتدت ازاي، ابتدت بسبب واحد مسيحي، بسبب واحد مسلم، بسبب اطفال عملوا رسم. مش هو ده الموضوع. لكن احنا النهارده لما الامر يعني القصه تبقى نسمع تحريض جنائي ويتم حمل اسلحه آلية والاعتداء على الكنيسه بهذه الصوره والقتل بهذه الصوره، ولو كنا شفنا واحد كان ماشي هو وخطيبته هما الاثنين لما اتعرف ان هما اقباط اتدلع عليهم جاز وتولع فيهم. يا جماعه مش احنا المصريين اللي نعمل كده. مش احنا المصريين. انا مش واقف هنا بدافع عن الاقباط، انا بدافع عن الهويه المصريه. انا مش عارف اتكلم يا جماعه، انا مش عارف اتكلم. لو سمحتوا يا جماعه، لو سمحتوا، انا عايز اقول ان احنا هنا بنتكلم كمصريين. هل انتوا تقبلوا ان المصري يحدث فيه هذه الصوره؟ ليه؟ ده لو اشد الاعداء بالنسبه لك. انا اعلم جيدا بان شيوخنا الكبار اللي حاضرين معانا النهارده هيتكلموا ويقولوا اذا كنا احنا كلنا كمصريين هويه واحده ولا هويتين. هل احنا اصحاب هويه اسلاميه وهويه قبطيه تقول في النهايه الى الهويه المصريه، ولا المسلم مرتفع عن القبطي او القبطي مرتفع عن المسلم؟ لا نسمح بذلك ابدا، ولا هذا يحدث. ما ينفعش ان احنا بالنسبه لنا يكون داخلنا هذا الشقاق. انا اعلم جيدا الايه الكريمه التي تقول واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. هل هذه الايه عندما انزلت وتم الحديث عنها كان يقصد المسلمين فقط، ولا كان يقصد ايضا المسلمين والغير المسلمين؟ يا جماعه الكلام كثير. عايز اقول ان الاحداث التي حدثت اثناء الفتنه واثناء الحدث واحنا موجودين في الكاتدرائيه، ايه التعامل الامني اللي حدث؟ التعامل الامني اللي كان موجود هنا واللي احنا شفناه، الشرطه كانت المفروض تدخل تتعامل مع هؤلاء البلطجيه اللي بيعتدوا على الكاتدرائيه، وتتعامل مع هؤلاء البلطجيه اللي هم معاهم فرد خرطوش وبيضربوا على الاشخاص اللي واقفين بيدافعوا عن الكنيسه، ومع ذلك لم يحدث ذلك. وشفنا هنا في المشهد، يمكن الصور تبين لحضراتكم ان المشهد بيوضح تماما البلطجيه بيضربوا ويرجعوا يستخبوا في كنف الشرطه. انا مش عارف ازاي يحصل الكلام ده. وبعدين طلعوا من على السلم بتاع البنزينه، طلعوا على السور بتاع الكاتدرائيه، واصبح الناس اللي جوه الكاتدرائيه مستهدفين بالنسبه لهؤلاء. قدروا يضربوا عليهم خرطوش من فوق سور الكاتدرائيه، وايضا في نفس الوقت كانوا بيضربوا طوب وكانوا بيضربوا مولوتوف. احنا عارفين ان ايضا كان يوجد اقباط بيضربوا مولوتوف. انا مش بدافع عنهم، لكن من الطبيعي لو اي حد عاقل يقدر يقول ان ده بيدافع عن الكنيسه، وليس الهدف ان هو يشعل النيران او يشعل مشكله. الجزئيه اللي قبل الاخيره، المحور الثالث، احنا قلنا اول حاجه التعامل قبل الجريمه نفسها، ولقينا الحكومه ما بتتدخلش. الحاجه الثانيه التعامل اثناء ارتكاب الجريمه نفسها، ولقينا ايضا الحكومه ما بتتدخلش والتعامل الامني فيها ضعيف وما بيمنعوش ارتكاب الجريمه. الحاجه اللي بعديها التعامل بعد الجريمه، بعد هذه الجريمه الجنائيه اللي بتحصل. تقدروا تقولوا لي ايه اللي بيحصل؟ في فكره غريبه جدا امنيه بتقول ضبط الجناه ونوع اسمه التوازن الامني. انا اتناقشت مع وزير الداخليه قبل كده بس مش عايز اذكر اسمه. عايز اقول لكم ابتسم وانا بقول له هو انتوا لازم بعد كل فتنه طائفيه واعتداء على الكنيسه واعتداء على المسيحيين لازم تظبطوا المسيحيين برضه؟ هو ما فيش حاجه اسمها ممكن يعني الجريمه تتم من المسلمين فقط؟ راح ضحك وسكت، قال لي احنا بنعمل سلام اجتماعي. انا ما افهمش حاجه اسمها سلام اجتماعي وانا راجل جنائي، وانا لما اجي اسمع حاجه زي كده افهم ان السلام الاجتماعي هو ضبط الجناه الحقيقيين. انا ماليش دعوه باللي اتظبطوا النهارده دول ايه، لان انا لم اطلع على القضيه، ولكني اعلم جيدا بان ما تم ضبطهم النص مسيحيين والنص مسلمين. هل ده فكره التوازن الاجتماعي اللي احنا، او التوازن السلام الاجتماعي اللي انا سمعتها قبل كده من وزير الداخليه؟ يا جماعه لو سمحتوا، هذا الفكر لا يصلح ان يعلم جيدا ان قضاءنا ان شاء الله ان هو هيفصل بالعدل، ولكن ايضا يجب ان الرساله توصل للقضاء. يجب ان الرساله توصل للقضاء. إذا لم يتم الردع فستستمر هذه الجنايات مرة أخرى وأخرى إلى المنتهى. عايز أقول إذا ما كانش في أحكام فاصلة في ذلك، وأنا مش بتكلم بأي فكر إلا بالحق والعدل، وأنا أؤمن بأن الحاضرين معنا سيتكلموا أحسن مني في ذلك. المطلوب
تحقيقات عادلة. أولا قبل التحقيقات العادلة ضبط الجناه، تحقيقات عادلة، محاكمات عادلة. والمطلوب أيضا أن الأقباط لا يستخدموا ككارت سياسي يتم استخدامه للتفرقة بين المجتمع المصري من أجل تأمينكم أنتم ومن أجل تعظيم فكرة اللهو السياسي والإبعاد عن فشل الدولة في إدارة الدولة أو فشل النظام في إدارة الدولة. الفرق بين المسلم والمسلم والفرق بين المسيحي والمسيحي هي تساعد على كراهية المسلم والمسلم والمسيحي. هذه القنوات إذا كانت الدولة جادة في أن هي تبني الدولة الخدمة الرئيسية لابد من بناء مثل هذه القنوات الضرائبية. النقطة الثانية، نسمع كلمات الناس تتمثل بعمر بن الخطاب، تتمثل بسيدنا أبو بكر في حتتين مهمين جدا. سيدنا عمر بن الخطاب الرجل الفريسي قال له: عجبت فنمت يا عمر. على حتى إذا كان أي حد من الأهل والشهية والعشيرة يقدر ينام في أي حتة في مصر دون أن يحس أي شيء من الاحتمالات اللي ممكن تزيد الديمقراطية للشعب المصري بالأهل والعشيرة. الحتة الثانية برضه سيدنا رسول الله عليه الصلاة والسلام لما بيتكلم، حتى ربنا سبحانه وتعالى في القرآن الكريم يا أيها الناس بيتكلم عن المسلمين والمسيحيين واليهود وكل طوائف الناس الموجودة. وقد سمعت ما سمعت وكنت أتمنى أن يقف كل منا يرى ما يرى فيما نحن فيه الآن. نحن في محنة تحتاج منا جميعا إلى أن نتكاتف وأن نتعاون وأن نتلاقى وأن نتحد. هذه محنة للمسلمين وللمسيحيين،